وخر عنها المصرية وعنها المغربية. هذه كانت آخر مكالمة بين والدة نواف وولدها قبل ما يطيح الفاس بالراس. شو اللي حاصل؟ شنو القصة؟ عائلة كويتية غنية، رب الأسرة الله أخذ أمانته بعمر 67 سنة. في فترة العزاء باليوم الثاني تحديدا اتصال دولي، طبعا على رقم التليفون الأرضي. نواف يشيله اللي هو الولد، أنا معاي صوت واحدة قالت لا أنا مرت أبوك، وباللهجة المصرية. شنو يعني أنا مرت أبوي؟ شو اللي حاصل؟ قالت له شوف أنا ما بيخرب عليكم العزاء، بس الموضوع أنه ضروري ناخذ ونعطي من بعد العزاء، لكن أنا داق عليك وأذكرك أن أنا حطالب بحقي وبلغ هذا الموضوع لوالدتك. وسكرت التليفون على طول. طبعا نواف ما هو مرتاح، بلغ والدته الموضوع. أكيد كان مربك ومرعب. خلص العزاء، اتصلوا عليها رابع يوم. منو أنتي؟ شنو أنتي؟ قالت له شوف أبوك كان متزوجني بالسر لمدة 3 سنوات وأنتم ما كنتوا تدرون، وأنا بصراحة كنت مسويته خاتم بصبعي، كل شيء أنا كنت أبيه كنت أخذه. حتى لو لاحظتوا بالسنوات الأخيرة هو أصلا كان متغير عليكم، كان يسوي وياكم 1 و2 و3، وكان فعلا كلامها صحيح. وبشرك إن الحين لو بتطلعون حصر الورثة راح تشوفون إن البيت هذا باسمي مش باسمكم. طبعا الحين الموضوع صار بايخ وصعب، وهنا قاعد اتكلم على ورث وبيت، ونواف هو ولدهم الوحيد وامه تعبانه. قالت له شوف اذا بتعالج الموضوع حياك الله عندي مصر، ناخذ ونعطي ونتفاهم، غير كلام انا ما افهم ولا شيء. فعلا نواف تفاهم مع والدته واتفقوا انه هو يروح لمصر على اساس انه يتفاهم. والدته نواف ما تقدر تسافر لانه اوريدي تعبانه، ونواف بعمر 24 سنه يقدر ياخذ ويعطي وهو ولدهم الوحيد، فهو مضطر انه يسوي هذه الحركه. فعلا راح لمصر وقعد مع ياسمين، وكانت الجلسه غير مريحه. ياسمين هي صاحبه اليد العليا، وقالت له اياها بالحرف الواحد عقب ما ضيفته القهوه. قالت له شوف البيت هذا باسمي، وانا ما ابي الا حقي، والشرع ما في زعل منه، دام ان هذا الشيء حقي اسوي اللي ابي اسويه. يا اني ابيع البيت واخذه، او انك انت تتزوج بنتي دينا. بنتها دينا هي من زواجها الاول من واحد مغربي، وايضا دينا ملامحها وشكلها غير مريح، وطبعا هو انحط بخانه صعبه. هل هو ينطرد هو وامه من البيت وينباع، او غصبا عليه يوافق على اساس انه يتزوج البنت؟ لما سالها قال لها